قلتي لي كانت عندك علاقات مع الرجال، كيفاش حتى يجوا عندك؟ كيفاش حتى تقبلي انت؟ تقبلي بصفة عليك، ماشي ما كانش شروط، تقبلي بصفة عليك. شنو انايا تسوى عندي انت حاجة واحدة، نطلعوا l'hôtel، ما تكومينيكيش كاع معايا وما تقصرش معايا، انا سواطون انت سواطون، تحبس الحكاية، اعطيني دراهمي، السلام عليكم. كيما نحب انا، ما عجبوش الحال يروح يشوف واحد اخرى. شوفي généralement كاع عندنا le même prix، كاع عندنا le même prix. شوفي تباتي معاه ب 3 مليون، تخرجي معاه une seule fois ب 1 مليون 500، تسمى كاع عندنا le même prix. ما يقدرش يروح عند واحد اخرى فوق ولا moins ولا فوق، فهمتي؟ sauf الا كانت جديدة، تسمى ما تعرفش ال domaine، يكلخها على facilement. تسمى وحده عندها l'expérience قديمة في هذا ال domaine، ما كاش كيفاش يكلخها لها، تكزيجي امور واحد اخرين. ودركا؟ ودوكا نقدر نقول لك جبت dans le bon sens، dans le bon sens. علاش؟ premièrement ma santé ولات ما تسمحش، je suis asthmatique، عندي problème تاع القلب، كرهت السهره، je préfère نشري قلعه ويسكي نشربها في الدار وما نشربهاش في كباري، وليت نعيف الرجال.